في الفيديو غنخدمو ليكزارسيس 10 في سيري دو تhermodynamique دي سوليسيون اس ام سي اس 4. هذا اخر اكزارسيس لا سيري 2. دونك هذا راتراباج 2016 ديال فاكيتي دي سونسيمسيك. في هاد ليكزارسيس هذا عندنا دو كومبوزي الاول تيترا كلوريغ، كومبوزي الثاني لاسيتونيتريل. قالك في هاد لا طومبيراتور 318 كلفين فاصلة 15 كندرسو واحد ليكيليبر ليكيد فابور بالنسبه لهاد لي دو كومبوزي، بحيث اكس ا فراكسيون مولير دي تيترا كلوريغ دو كربون دون لا فاز ليكيد، اكس ا بريم فراكسيون مولير دو تيترا كلوريغ دو كربون dans la phase vapeur. La pression totale de vapeur au-dessus de la solution. On considère la solution pour laquelle la fraction molaire des tétrachlorure de carbone est égale à 0,0346. Sous le calculer les coefficients d'activité des deux constitutions en prenant comme référence le constitution pure. Le coefficient d'activité gamma qui c'est la pression sur fraction molaire par la pression l'état pur. بالنسبة للconstitution الأول gamma 1 كتساوي P1 sur X1 fois la pression P1 في l'état pur. هاد la pression P1 ما عندناش، اشنو كتساوي الفراكسيون مولير XA prime fois la pression totale، وهاد XA prime الفراكسيون مولير ديال تيتراكلورير دو كربون ولكن في لا فاز فابور. مكناخدوش ديال الليكيد، كناخدو ديال الفابور. XA بالنسبة لهاد الميلونج كتساوي 0.0347. XA هي الفراكسيون مولير دو تيتراكلورير دو كربون، هي هادي. XA بريم بالنسبة لهاد الميلونج ديال الفراكسيون مولير XA اللي هي 0.0347 كناخدو XA بريم اللي هي 0.1801. لا بريسيون P1 في ليطا بور يعني هاد X1 طونفيرا 1 كناخدو لا بريسيون توتال كتساوي 34.501. إلا حسبتو غتخرج لكم غاما 1 كتساوي 4.97. بالنسبة لغاما 2 ديال كونستيسيون 2 كتساوي x2 بريم اللي هي 1 ناقص xa بريم يعني 1 ناقص 0.1081. لا بريسيون توتال اللي هي 33.062 على الفراكسيون مولير x2 اللي كتساوي 1 ناقص xa يعني 1 ناقص 0.0347 فوا لا بريسيون P2 في ليطا بور. إلا بغي نجبد هاد لا بريسيون P2 في ليطا بور x2 في هاد الحالة طونفيرا 1، ولكن في الطابلو حنايا عندنا غير x1. إلا كانت x2 طونفيرا 1 راه x1 طونفيرا 0. غنمشي للطابلو x1 طونفيرا 0 غادي نحصل على بريسيون P2 في ليطا بور كتساوي 27.783. إلا حسبتو غتلقاو غاما 2 كويفيسيون داكتيفيتي ديال كونستيتيون 2 كتساوي 1.01. السؤال الثاني قال لك calculer le coefficient d'activité des tétrachlorures de carbone en prenant comme référence la solution infiniment diluée. خاصنا نحسبوا الكويفيسيون داكتيفيتي بالنسبه للكونستيتيون الاول. عندنا سوليسيون انفينيمون ديليي يعني غنابليكيو لا لوا دو هيرني فراكسيون مولير طونفيرا 0. ما عندناش لا بريسيون P1 في هاد الحاله. لوا دو هيرني لا بريسيون كتساوي لا كونستانت دو هيرني اللي هي K فوا الفراكسيون مولير. لا بريسيون P1 كتساوي K1 x1. x1 ديجا عندنا كتساوي 0.0347. K1 كونستانت دو هيرني ما عندناش. لا بريسيون P1 كتساوي x1 بريم فوا لا بريسيون توتال كتساوي K1 x1. وغادي نجبد هاد K1 اللي كتساوي xa بريم فوا لا بريسيون توتال سيغ x1. xa بريم فراكسيون مولير ديال تيترا دو كلوريغ دو كربون في ليطا فابور كتساوي 0.1801. لا بريسيون توتال كتساوي 33.062. XA كتساوي 0.0347. حسبتو غتلقاو K1 كتساوي 171.59 كيلو باسكال. غاما 1 بريم كتساوي لا بريسيون P1 sur K1 x1. لا بريسيون P1 كتساوي x1 بريم فوا لا بريسيون توتال. XA بريم كتساوي 0.1801. لا بريسيون توتال كتساوي 33.062. K1 لقينا كتساوي 171.59. XA كتساوي 0.0347. حسبتو غتلقاوها كتساوي 1. السؤال الثالث قال لك quelle est la propriété particulière de la solution de ce domaine. شنو هي المميزات ديال هاد لا سوليسيون في هاد المجال. عندنا solution infiniment diluée de 1 dans 2 on applique la loi de Hernay بالنسبة للكونستيتيون الأول et la loi de Rauch بالنسبة للكونستيتيون 2. آخر سؤال calculer la pression totale au-dessus de la solution. la pression totale كتساوي P1 plus P2. P1 كتساوي K1 x1. P2 كتساوي x2 P2 في ليطا بور. K1 لقينا كتساوي 171.53. x1 كتساوي 0.0347. x2 كتساوي 1 ناقص x1 اللي هي 0.0347. لا بريسيون P2 في ليطا بور
كتساوي 27.783. حسبتو غنلقاو هاد لا بريسيون طوطال كتساوي 32.77 كيلو باسكال.